السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم. أنا كريمان ودي قناتي لتعليم فنون الكروشيه والتريكو. لو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة. بنشتغل مع بعض بلوفر تريكو بدون أكمام. ده الجزء التاني وهسيب لكم لينك الجزء الأول في علامة الآي. اشتغلنا مع بعض في الجزء الأول الوش وهنشتغل الظهر بنفس الطريقة بالظبط. هنشرح لكم الطريقة باختصار في الجزء التاني، ولو عايزين تشوفوها بالتفصيل ترجعوا للجزء الأول هتلاقوا كل حاجة خطوة بخطوة. الفرق الوحيد أو احنا هنبدأ الجزء التاني من عند حردة الرقبة بتاعة الظهر، لأن الجزئين زي بعض بالظبط مع اختلاف بسيط قوي هشرحه لكم طبعا أثناء الفيديو. وكمان هنشتغل مع بعض الكولا، وهنشرح ازاي نعمل الرقبة القصيرة، وكمان هنقفل مع بعض البلوفر ان شاء الله في الجزء دوت. يلا نبدأ الظهر. هستخدم إبرة مقاس 6 ملي وهشتغل 75 غرزة. هشتغل 10 سطور من غرزة البليسيه، غرزة عادل وغرزة مقلوب، بنعدهم كل 7 من دول بتمثل معانا سطر. 10 سطور. بعد ما خلصت البليسيه اشتغلت 40 سطر، سطر عادل وسطر مقلوب، بنعدهم برضو من عند الغرزة المقلوب، نعد كل 7 من دول بتمثل سطر، هنشتغل 40 سطر. الخطوات بالتفصيل في الجزء الأول. بعد كده عملت حردة الإبط، نقصت 6 غرز من كل جنب. ست غرز، وبرضو طريقة التنقيص بالتفصيل في الجزء الأول. عدد السطور 61 سطر من بعد غرز البليسيه، بعد من عند الغرزة المقلوب. بعد ما خلصت حردة الباط اشتغلت في الوش 15 سطر بعد آخر تنقيص. في الظهر بشتغل 20 سطر بعد آخر تنقيص. ده الفرق الوحيد بين الوش والظهر لغاية ما نبدأ حردة الرقبة. بعد ما اشتغلت 20 سطر هنبدأ بقى نحرد مع بعض حردة الرقبة في الظهر. هتكون مختلفة اختلاف بسيط عن حردة الرقبة في الوش. الفكرة في اني زودت عدد السطور دوت عن الوش، ان حردة الرقبة بتاعت الظهر مش هتكون بنفس العمق، مش هتاخد نفس عدد السطور. فالفرق في عدد السطور ده بنشتغل سطور قبل ما نبدأ الحردة. حردة الظهر هتكون أقصر من حردة الوش، فبنعوض عدد السطور دوت قبل ما نبدأ حردة الظهر عشان يكونوا الوش والظهر نفس عدد السطور لحد ما نقفل الكتاف. كنا قفلنا في النص 17 غرزة. هنعمل نفس الخطوة بالظبط واحنا بنعمل حردة الظهر، حردة الرقبة اللي في الظهر. هشتغل 23 غرزة. بعد كده بشتغل غرزتين وبقفل غرزة، اشتغل غرزة كمان واقفل غرزة، كده 2
3 4 5. هكمل اقفل 17 غرزة. كده انا قفلت 17 غرزة، ويفضل عندي كمان 23 بعد ال 17 غرزة. هبدأ بقى احرد الجنب ده. هشتغل السطر العدل ما عدا اخر غرزة. زي ما اتفقنا اخر غرزة دي بتكون في نص الحردة، فلو اشتغلتها بتعمل تدرجات في الحردة، ودوت مش بيكون شكله لطيف، عشان كده ما بشتغلش اخر غرزة في الجنب بتاع الحردة. بنقل اول غرزة فيها خيط، تمام، وهقفل غرزتين. المرة اللي جاية هقفل غرزة واحدة. الفرق ما بين الوش والظهر ان انا ببدأ التنقيص من الجنبين مع بعض. يعني كنت الاول بنقص سطر بنقص غرزتين وسطر بنقص غرزة، وبعد كده ببدأ انقص غرزة. بشتغل اول 5 غرز وانقص غرزة، اشتغل اول 5 غرز وانقص غرزة. انما في الجنب دوت انا هبدأ التنقيصين الاتنين مع بعض. كده قفلت غرزة، هشتغل غرزة كمان وهقفل الغرزة التانية. دي اول غرزة. هشتغل كمان كمان 5 غرز عشان يبقى الاجمالي 6 غرز. كده 4 5 6. وبعد كده هشتغل الغرزتين دول مع بعض تناقص. هكمل السطر مقلوب، وهشتغل السطر العدل ما عدا اخر غرزة.
كده خلصت السطر العادل ما عدا اخر غرزة. هعمل التنقيص التاني اللي في اول السطر. المرة دي هنقص غرزة واحدة بس، هنقل اول غرزة فيها الخيط وهقفل غرزة بالشكل ده كده. بعد كده انا كده اشتغلت غرزة، اشتغلت 2 3 4 5. تمام. ليه انا اشتغلت السطر اللي فات 6 بدل 5؟ عشان لسه في غرزة كانت هتتنقص اللي انا نقصتها في اول السطر ده. تمام. وبعد كده اشتغلت غرزتين مع بعض وهكمل باقي السطر مقلوب. هشتغل السطر العادل. وهشتغل اخر غرزة في السطر لاني خلاص مش هنقص من الجنب دوت. بعد كده التنقيص بس هيكون بعد اول 5 غرز، يعني هشتغل 5 غرز وهشتغل غرزتين مع بعض اللي هي الغرزة الستة والسبعة، وهكمل باقي السطر مقلوب. التناقص اللي بنعمله في نص الكتف دوت بنشتغله 5 مرات. انا كده اشتغلت 3 مرات منه وباقي مرتين، فانا هشتغل السطر العادل وانقص في المقلوب، هشتغل العادل وانقص في المقلوب، وبعد كده هشتغل اخر حاجة سطر عادل. شايفين كده مكان التنقيص في نفس المكان. 1 2 3. باقيلي مرتين. هشتغل السطر العادل وانقص في المقلوب الغرزة 6 والسبعة، هشتغل السطر العادل وفي المقلوب هشتغل 5 غرز، والستة والسبعة هشتغلهم مع بعض واكمل السطر. وكده بتكون خلصت حردة الكتف دوت. وهشتغل حردة الكتف التاني زيها بالظبط، هنشتغلها مع بعض. كده انا خلصت حردة الكتف ده. عدد الغرز بقى 15 غرزة. نقصت 5 مرات من نص الكتف. اول مرتين كان معاهم التنقيصين اللي في اول او اللي هما من ناحية فتحة الرقبة. دلوقتي هشتغل التقفيل.
هنبدأ نحرد الجنب التاني، برضو هنقل الغرز عشان أبدأ الحردة من الطرف زي ما بدأت الجنب التاني بالظبط. بنقل الغرزة الأولى وبشتغل من الغرزة التانية مقلوب، أسيب جزء من الخيط عشان أعرف أشطب طرف الخيط. هشتغل كل الغرز مقلوب ما عدا آخر غرزة مش هشتغلها. حردة الجنب دوت أنا خلصتها زي حردة الجنب التاني بالظبط، الفرق الوحيد إن احنا بنحرد على العدل بدل ما كنا بنحرد على المقلوب. هنجيب القطعة بتاعة الوش، شايفين فرق عمق حردة الوش عن حردة الظهر؟ بنحط الظهر في وش الظهر بالشكل ده كده، وهنبدأ نلقط الغرز اللي على الرقبة عشان نشتغل عليه سواء الكولة الطويلة أو الرقبة القصيرة. بنعمل ايه؟ بنقفل جنب واحد بس من الكتفين، وبعد كده نلقط الغرز بالطول ونشتغل رايح راجع. اما طبعا لو عندنا ابرة دائرية بنشتغل بشكل دائري عليها، ودي بتكون احسن وافضل في الشغل وما فيهاش خياطة. ولكن انا هشتغل بالابرة العادية لاني بدأت البلوفر بالابرة العادية، فمش محتاجة اني اضيف ابرة تانية. لو حد ما عندوش الامكانية انه يجيب الابرة التانية، هشرح ازاي نعمل الرقبة الصغيرة وازاي نعمل الرقبة الطويلة. الرقبة الصغيرة الفرق الوحيد ان سطر التقفيل بتاعها هيكون فيه تقليل عشان بس ما تطلعش على واسع. هيكون فيه تقليل كده في نص 17 غرزة في الوش والظهر، وغرزتين كده عند كل كتف، عشان بس تلم معانا الرقبة ميبقاش شكلها واقف شبه الكولة الطويلة. هنبدأ نقفل مع بعض واحد من الكتفين ونلقط غرز الرقبة عشان نشتغل الكولة. محتاجة إبرة تشطيب، وهستخدم الفتل الطويلة اللي أنا سبتها ديت عشان أخيط بيها. وهنخيط كده من عند أول تناقص، هنخيط الجوانب. ممكن تخيطوا لحد البليسيه، وممكن تخيطوا نص المسافة ديت اللي هي من بداية الحردة لحد البليسيه، ممكن تخيطوا النص أو تخيطوا لحد البليسيه. هجيب إبرة تشطيب وهستخدم الفتلة الأطول. لو انتوا مش متمكنين في الخياطة ابدأوا معايا من نفس المكان اللي هو الطرف. انا لفيت الشغل بس عشان يبقى الابرة على يميني والشغل على شمالي. شايفين عندنا السلسلة دي في منها طرفين، انا هقفل الطرف اللي ناحية الظهر، بدخل كده من واحدة واطلع من التانية اللي جنبها على طول. تمام. في سلسلة الناحية التانية برضو هشتغل على الطرف اللي ناحية الظهر.
بصوا بدخل دي اول سلسلة اهو، دخلت وهطلع من الغرزة اللي بعديها، شايفين؟ هدخل في اول سلسلة كده، بسيب الطرف اللي ناحية الوش وادخل في الطرف اللي ناحية الظهر، بسيب الغرزة اللي طالع منها الخيط وادخل في الغرزة اللي بعديها، بدخل واطلع من نفس الجنب، ادخل واطلع من نفس الجنب. دي خياطة للداخل. يعني ايه؟ يعني انا بخيط على الوش، بكون على وش الشغل وانا بخيط. ما اشتغلش المسافة طويلة قوي من غير ما اسحب الخيط، عشان لما اجي اسحب الخيط يتسحب معايا بسهولة. ده شكل كده التقفيل بتاع الكتف. هنبدأ بقى نلقط الغرز عشان نشتغل الكولة. بقى الوش والظهر كده على خط واحد، هلقط الغرز بتاعتهم كلهم مع بعض واشتغل رايح راجع عليهم. شايفين الغرز الواسعة دي؟ الجزء ده غرز واسعة، يعني دي غرز قصاد سطور مش قصاد غرز. بدخل كده في الغرزة الواسعة واسحب الخيط وادخل في الغرزة الواسعة اللي بعدها. طبعا ارتفاع السطور مش قد عرض الغرز، فمش هينفع نشتغل قصاد كل غرزة غرزة. هنيجي مرتين اشتغلنا في الغرز الواسعة، ومرة هنشتغل في الغرزة الضيقة دي اللي بين الغرزتين الواسعين، نسحب منها الخيط. تمام، مرتين في الغرز الواسعة، واحد اتنين، ومرة في الغرزة الضيقة اللي بين الغرزتين الواسعين. بعد كده عندي دي غرز التنقيص. لما باجي ألقط الغرزة يفضل ان انا اخد معاها
جزء من الغرزة اللي تحتها عشان متعملش معايا فراغ لما اجي اشتغل او اخرام في اماكن لقط الغرز. باقي الغرز دي بشتغل قصاد كل غرزة غرزة، لانها غرز انا هلقط غرز فوق غرز، مش فوق سطور زي ما عملت في الجنب اللي لسه عاملاه. بلقط قصاد كل غرزة غرزة. هنا برضو كده انا خلصت الغرز اللي قصاد الغرز. بعد كده هلقط في غرزتين واسعين. دي اول غرزة واسعة، دي الغرزة اللي بعدها، وبعد كده هلقط في الغرزة الضيقة اللي بين الغرزتين. بكمل بقى بنفس النمط وبلقط غرز الظهر بنفس الطريقة.
هنبدأ بقى نشتغل الكولة. الغرزة الأولى زي ما احنا متفقين بننقلها، وبعد كده بشتغل غرزة مقلوب وغرزة عدل، غرزة مقلوب وغرزة عدل، بداية السطر التاني بنقل الغرزة الأولى زي شكلها، هي شكلها كده عدل. هعمل ايه؟ هدخل فيها كأني هشتغلها عدل، هجيب الخيط للأمام واشتغل فوق المقلوب مقلوب وفوق العدل عدل، يعني غرزة بلسيه زي اللي اشتغلناها في بداية البلوفر خالص. انا هشتغل 36 سطر من غرزة البليسيه اللي هي غرزة عادل وغرزة مقلوب. من السطر الجاي بشتغل فوق العادل عادل وفوق المقلوب مقلوب، واول غرزة بنقلها زي ما اتعودنا. اما لو هتشتغلوا الرقبة القصيرة هنشتغل 4 سطور بس. انا هخلص الرقبة الطويلة وهرجع اقول لكم لو هتقفلوا رقبة قصيرة طريقة التنقيص هتكون عاملة ازاي. فخليكم معايا وشوفوا ازاي هنقفل لو هنشتغل رقبة قصيرة، وازاي هنقفل لو هنشتغل الرقبة الطويلة. انا كده خلصت الكولة بتاعة البلوفر. بنعد السطور برضو السبعات زي ما اتفقنا. دي مش رقبة طويلة قوي يا جماعة، لو حابين تطولوها اكتر من كده تقدروا، ولكن انا مش عايزاها طويلة قوي عشان ما تكلكعش في الحجاب. ممكن تزودوا كمان في حدود 5 أو 6 سطور وتوصلوها ل40 أو 42 سطر. تمام. دلوقتي هنبدأ نقفل. لو انتي اشتغلتي رقبة قصيرة هتعملي تناقص في منطقة الكتف. تمام. لو انتي بتشتغلي الرقبة الطويلة هنقفل كل الغرز عدل عادي جدا. اما لو هتشتغلي الرقبة القصيرة اللي هي 4 سطور بنعمل ايه؟ بنعمل تنقيص في منطقة الكتف. التنقيص بيكون عامل ازاي؟ بدل ما بشتغل غرزتين واقفل الغرزة اللي ورا او انزل الغرزة اللي ورا بالطريقة دي، بشتغل 3 غرز. التنقيص بيكون في منطقة الكتف، يعني هنقص مرة في بداية الكولة ومرة في نهايتها خالص، وفي النص هنقص مرة قبل الخياطة ومرة بعد الخياطة، وهاجي هنا هنقص 3 غرز في النص في المنطقة اللي هي بتاعة 17 غرزة اللي في النص. طريقة التنقيص بقى هتكون عاملة ازاي؟ شايفين دول 17 غرزة اللي انا لقطتهم على 17 غرزة اللي قفلتهم بالتقريب كده، هاجي في نصهم وهقلل 3 غرز هنا و3 غرز في الظهر. طريقة التقليل بقى يا جماعة هتكون عاملة ازاي؟ المفروض ان انا بشتغل غرزتين، تمام، وبقفل غرزة. لا انا هشتغل 3 وهنزل الغرزة اللي ورا على الغرزتين بالشكل ده كده. تمام. بعد كده هتعامل مع الغرزتين دول على انهم غرزة واحدة. انا كده نقصت غرزة، هشتغل غرزة كمان وانزل الغرزتين كلهم، يعني بعملهم كأنهم غرزة واحدة. انا كده عملت تناقص في غرزة. تمام. بنكرر بقى نفس الطريقة ديت زي ما قلت لكم في الأماكن اللي قلت لكم عليها لو احنا بنشتغل
الرقبة القصيرة. ده بيقلل معانا وسع الكولة من فوق، فبيخليها ما تطلعش واقفة لفوق، بيطلعها ملمومة وفي سوى الكتف. انا هرجع الغرز دي مرة تانية. وهقفل الرقبة كلها عدل. طريقة تقفيل بقى جنب الرقبة، احنا هنقفل على ظهر الشغل. تمام، احنا كده ده ظهر البلوفر اهو. هنقفل على ظهر الشغل. احنا قلنا التقفيل انا بقفل اللي بيبقى ظاهر قدامي هو الوش. ليه؟ عشان الرقبة هتتنى، فالخياطة تكون ناحية جوه التانية. هقفل على طرف واحد برضو زي ما قفلنا الكتف. هكمل تقفيل لحد الكتف، وبعد كده هعدي الإبرة للجنب التاني وأقفل الكتف على وش البلوفر. كده أنا خلاص قفلت منطقة الكتف. شايفين شكل غرز الكولة لما اتلقطت؟ بقيلنا بس نقفل الجوانب. الجوانب قفلتها بنفس طريقة تقفيل الكتف، ولكن اشتغلت على الحلقتين بدل حلقة واحدة. اتفاديت السطر أو الغرزة الواسعة، وقفلت من الغرزة اللي بعديها بنفس طريقة تقفيل الكتف وعلى الغرزتين مع بعض. وده شكل الكولة. عشان كده قلتلكم نخيط الخياطة على الظهر عشان يبقى ظهر الخياطة ناحية وش البلوفر، فلما نتني الكولة تدخل جوه التانية. ده الشكل النهائي للبلوفر. يا رب يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير، وهسيب لكم لينكات بلوفرات انا اشتغلتها على القناة بتاعتي. يا رب تنول اعجابكم. اشوفكم ان شاء الله على خير. سلام عليكم.